ايوا ها انتم اخوتي، الا تقولوا الوالدة زعما ما خداماش معاكم ولا كتعطيكم داكشي مغشوش ولا، ها انتم كلشي على عينيكم قدام عينيكم. حنا صورنا لكم جميع المراحل، جميع الاعشاب اللي كنجيبو، شنو كاين في هاد الاعشاب، يعني مصداقية تامة كاملة وتامه. ما عليكم نتوما غير تبارطاجيو وتعاونوا معنا اخوتي، وتبارطاجيو ال live، تبارطاجيو الفيديو، وتوصلوا صوت البوشاويه لجميع الناس، لجميع الاقارب الاصدقاء. ها انتم راه تماره، شوفوا ديال العواد، شوفوا شحال ديال العواد. ها انتم راه تشريو هادشي، راه ماشي ما فيهش الغش نهائيا. كتبغيش تعطيكم شي حاجة راه التقليد، غادي تهز التقليد عليها. راه كتشريو هادشي ولكن راه ماشي فيه، راه كتلقاو فيه العواد، راه حرش وماشي شي حاجة، ماشي شي جوده، راه ما فيه لا جوده لا والو. شوفوا ها انتم الحنة كي دايرة، شو اللون ديالها راه. ايوا ها انتم اخوتي، لا تقولوا البشاويه بنت الشعب ما واقفاش معاكم، كتعطيكمش داكشي زوين. ها انتم اخوتي شوفوا شحال ديال العواد، شوفوا شحال ديال الزبولات، شحال الحنا، راه الحنا راه شحال الحنا من هنا من السطح. ها انتم اخوتي راه البشاويه كتعطيكم هذاك الشيء فيه مصداقية تامة وكامله، ما كتبغيش تبيع الغش، كتبيع لكم هذاك الشيء. راه هادشي راه فيه تماره اخوتي، راه غير تمارته كثار من فلوسه. راه كتبغي باغا هي تكسب الثقة ديالكم وتكسب الرضا ديالكم ان شاء الله باذن الله تعالى. تعاونوا مع اختكم بوشاويه، نشروا الفيديوهات ديالها عفوا. مهم باش ما نكثرش عليكم، انا الاهم عندي هو تنال الرضا ديالكم وتبيع لكم شي حاجة اللي هي فيها مصداقية تامة. شوفوا اخوتي ها انتم، شوفوا هذا الزاج، شوفوا كيخضر، شوفوا الحنة كيخضره، الخزامه ها انتم شوفوا كلشي جديد، كلشي. راه الناس راه كيبيعوا لكم الزبل، حنا راه تنبيعوا لكم داكشي زوين، حاجة مجربه ومجربينه، واللي كندير انا ما كنديرش. اهم حاجة نقية، شي حاجة اللي نقية، ماشي تراب عامرة تراب وعامره حجر وعامره حاجة. لا طحنتها والله ما نقيتها، لا طحنتها وغربلتها وتنقيها عاد تطحنها. انتم اخوتي ما عليكم نتوما حتى اللي ما بغاش يشري ولا هذا بارطاجي الفيديو ويوصل صوت بوشاويه بنت الشعب لواحد الفئة كبيرة من الناس المغاربة. يلا دوزو بخير تنكملوا الفيديو، باقي لينا فيديوهات اخرين ان شاء الله. هانتوما دابا حنا دايرين الحناق، ها هي الحناق، راه هي الخزامه، راه هو السدر، العرعار، الريحان، الحلبة حتى هي. دابا نحط لكم دابا حتى هي ديال الشهية وديال اللي باغي يغلاض واللي بغى يفتح الشهية، وغندير لكم هي وشي عشوب حتى هي وغادي نحطها. وتما كانت لي في الميكرا باقي تما كانت العرعار باقا ما حطيتوش. وهذا راه اللزاز. المهم تابعوني، راه غادي نصايب شحال من حاجة، عاد غادي نحرق تكاوت وعاد غنصايبها وكل شيء. المهم تابعوا الفيديو حتى اخر النهاية، الله يسهل عليكم ويجيب لكم التيسير. يلا هانتوما خصها تتحرك وتتحمر على خاطرها، ماشي غير تكاوت وصافي، خاص اللي يعرف يصايبها. شوفوا انا راه باش كنصايب هذا الشيء خدام ولا لا؟ انا باش كنصايب هذا الشيء هذا راه امي كانت عطاره، راه ماشي لحقتو كنصايب هذا الشيء هذا. انا راه بنت العطاره بواركه، الله يرحمها ويوسع عليها واليها برحمة الله. راه ماشي غير لحقتو تندير هذا الشيء هذا، راه ما يمكنش، راه خاص يديروه الناس اللي عندهم خبره ويكونوا عارفين هذا الشيء وهذا. ولكن انا هذا الشيء هذا خلاتو لي الوالدة الله يرحمها ويوسع عليها، عارفه هذا الشيء وعندي فيه خبره وعارفه كيفاش الدقله وكيفاش يكون وكيفاش، ماشي على الحق وتيبداو البنات ديال دابا وداك شوية تما. الله يسهل عليهم ويجيب لهم التيسير، ولكن خاصهم يشوفوا شكون يوريهم التكاوت، راه ما تحرقوها. شوفوا تبارك الله قرب. هانتوما خوتي، هانتوما التكاوت، ها التكاوت راه فيها تماره، تعبوا على تكاوت الدقله وصافي، غنقليوها غنديروها شعرنا وصافي. راه خاصها تتحمر وخاصها الدقله في الزنقة وخاصها. شوفوا انا فين كنقليها، وريهم فين خاصها كنقلي فيها. نقليها في الزناقي انا، ها لحقاش هي كدير الدخان في الدار. هذه هي التكاوت، هي غادا تحمر وعاد نوريكم دابا. ها شوف تماره فيها، خاصها تنقى من العواد وخاصها تغربل من التراب وخاصها تنقى من الحجر، عاد باش خاصها دار. تكاوت يا تكاوت، ماشي عاد تكاوت ونحرقوها ونحطوها ونعطيوها، نحرقوها بعوادها بزبلها بترابها ونعطيوها للناس. انا راه حيدت فيها شي رابعه ديال النقا. دابا راه الا جبتي 2 كيلو ديال التكاوت كترجع لك كيلو ونص. شتي وتابعوني وداكشي هذا وعلى هاد العافية وهاد التماره وداكشي هذا، ديروا شي جيمات وديروا شي قليبات. وكتبوا لنا كومنتيرات، الله يسهل عليكم ويجيب لكم التيسير. راه فيها تماره تكاوت، ما تصعبوش هكاك. سير حيد. ها انتم من بعد كملنا الاعشاب وداك الشيء، راه اول تخليطه دارتها ماما شعرها، ما يمكنش تجلس بلا تخليطه ديال هاد الاعشاب لشعرها، ما يمكنش. كيشقوا الراس ويحيدوا الشقيقة للراس، يحيدوها ويحيدوا الحكة ويحيدوا كل شيء. راه ما يمكنش ماما تجلس بلا هاد الاعشاب هادو. وهانتوما كما كتشوفوا راه حنا كملنا الاعشاب كاملين طحناهم. هذه تكاوت، هانتوما كيفاش دايرة، ها رائعة، صباغه الشعر طبيعية، كيراتين طبيعي. هنايا التبريمه هي والعشوب. هاد التكاوت رانا ما صورتلكمش الفيديو، مع صورته للتيك توك ونسعى صورته لكم. هادي راه خلطتها مع العشوب، مع الاعشاب خلطت معها، درت معها كلشي الاعشاب اللي درت هنايا خلطتهم معاه، حيت ما يمكنش تحرق الراس وما يمكنش ديريها بوحديتها، حيت الا درتيها بوحديتها غادا تتحرق الراس هيايا وكتقطع الشعر وكتقردو. انا طحنت معاها الاعشاب، انا صورت الفيديو للتيك توك واليوتيوب نسيت. المهم هانتوما راه حنا كملنا دابا الاعشاب كملناهم كاملين. هذا السدر الحنة، هذا السدر ها هو شوفوا كي داير تبارك الله، درتو بوحدو حيت الناس كيطلبوه ليا بوحديتو. هذه راها الحنة، هذه راها التبريمه، هذا ها هو هي الطله ديال الشعر. هانتوما كي داير تبارك الله اعشاب الشعر. هانتوما العشاب، هذا زعما عشوب عندي ما نقول لكمش عليهم، عشوب غزالين فنين ما نعاود لكمش عليهم وصافي. انا كندير داكشي صحي وكنديرو ماشي ديال التفليات ولا ديال هذا وداكشي، لحقاش انا بنت مباركة ديروا لراسها. انا بنت مباركة العطاره الله يرحمها ووسع عليها وخلات ليا ميمتي الحرفة، والله يسهل عليكم ويجيب لكم التيسير. وانا كنصايب شي حاجة اللي غادا ندير منها لراسي وغندير منها لبناتي وغندير منها اقرب ناس ليا. تبارك الله عليكم وتفاعلوا مع الفيديو والله يسهل عليكم، وانا معكم في الاعشاب دائما انا وياكم.